اللهم صل وسلم على الحبيب. السلام عليكم ورحمة الله. معكم يوميات أم رفيدة الجبلية. نشارك معكم هاد المسمنات بدون ورق البسطيلة، بدون عجين مورق، غير بالعجينة ديال المسمن كيجي رائع ومقرمش، وعلى ما تنظن سمعتوا القرمشه ديالو في الاول ديال الفيديو. نتمنى تبقاو معايا حتى تشوفوا المقادير والطريقة نتاع التحضير. مرحبا بكم معايا. اول حاجة هنايا كنعتذر على التصوير، ما عرفتش شنو قصت وما صورتش هنايا مزيان. المهم بالنسبة للمقادير هنايا ديال الدقيق، عندنا تقريبا واحد 470 غرام ديال الدقيق الفورص، وتقريبا حتى ل 150.